السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إثمان وعزا أقوم ثمزيدا جديد ثمزيدا صغين صغينا مشينا تبارك الله هذا مقران ما مشت ورام أنا فرخو غادا آخر. بسم الله بسم الله. ثواث قوم قنت الجديد ثواث قنت الجديد ولكن أتري عط واث مقرنت إثم زيدا أقوم خميد غاث في البلاد خميد غيادف أتقاعد ذي جناب عن تبداجين الدروج ها قوم ثمزيدا ها قوم تبارك الله. نعم سيدي الجن دايو الزران باش هاد الجن قرابه هاد الجن قرابه جنس. نعم سيدي قوم ذنيتا إبيلان بوترث إبيلان الجن دايو الزران دي زيران روحنا الرحيض باش خميغا الجن ذنيتا قرابه السقفن هذا سجن وين ثيقو ذا سمو من يحمان ما مشتو ورام ذنيتا ستة إبيلان ستة بيلان ستة بوترث هذا عمانا مشينا تقرابا مرة قوم يثمين وعزن وين تركوازي تقمع هذا الكوازياش تقمع هذا الكوازي وين تسراجم اثنين ثلاثة نسراجم إيغا يازم من دانيتا قوم ذي مزيدايا. المهم غاسن دانيتا أذقن قرابا ما مشتوارا أخسني نقام دانيتا قرابا سوارف و500 اورو إذا عمانا مشينا مرة قرابا يا كلشي ما مشتوارا. من غاس نخوذين تاتي ضغاستو يطاس من غا 11 نطاس المثال 11 8 خني غا كسنا قوم منايا هذيك كسن تزقايا اتكسن مرة لأن تزقايا تقديمت ما مشتوارا يتودهم كلشي ومشانا لابد يخص هذيك كسن وزرانا هذيك كسن تزقايا مرة اتكسن هذيك كن تزقا الجديد هذا يسانين ما مش داير السي محمد اذانين دانيتا رميترو عاد نروح عرا يغيانين مرة رميترو اتيري عاد تو عراكتا هذا ثاني نروح عرا وزرانا اثنكسن مرة تزقا يعاود منايا اخسني نقام سكوشي تزقا تكمر سو الزار النس ذ اللاجوا النس ذ ايزولاسي النس ذ كلشي 40 سكوشي غادي ياخذ 40 الفورو سكوشي تزقا تكمر مره زي الطفر ولا تزقا شحال ايش 350 متر مربع مره ايوا قوم ذمانايا اذا سنخسن من غاسن نخوذ الصندوق غاسن من زي غاكن قرابايا من زي غاكن قرابا زي السني خمي غاكن قرابا كلشي صافي السواد داي عاود هاد خدم السواد داي اظن سواق خو سواد داي من ديرني صافي 8 هاد القضانت. ايوا صحاب اسبانيا قد سن منيت قوم برا عاود غاسن تموا ثنسن امشينا نسن مره هاد بنان عاد دانيتا غاد عذرندا قوم من التوسات مزيده توز دقيجو مشان تبارك الله يطوافي امشانا ذا تبيغا فابريكات امشان وين بوليغانو جهتا ايوا قوم اي 8 وعزن تازوغ مره وندغيزان فيديويا مره تعاون مثنت اصحاب فرنسا اصحاب بلجيك اصحاب اليمان دنمارك نرويج مرة تعاون مثنت هذيك كنت زقا هذيك كنت زقا نغني هذا الفن صافي هذا الفن تيرين زمان الزج لان من داس يقيم نخو يقيم سنبيغا البينتان تزقا قرابه اتقن سيمانايا غتقن قرابه هذا السون كلشي ولكن خو من يقيم المثال من داس يقيم يقصح تزقا خاص نتنقام سكوشي قع مرة 40,000 اورو وشا 40,000 اورو قد جيبو 8 اني ذا يتفرج المرة ذيني ذا يضفان مرة فبارك الله فيكم كنو يحفظ رب العالمين سيوض من خبار يوذان سكم خبار يوذان سكم ذي واتساب سكم ذي فيسبوك مرة بغا مرة اتنشام فيديو يا وها اضي يوض غا يوذان كوري جميزي غيعاون وني غيعاون 5 اورو 10 اورو 20 100 500 سوارف فالحمد لله يا 8 وعزن
هذوم ديك النمرو نربانك ما مشتوارا من خوذاني تاثي ما مشتوارا من الناس ذي الشاشه النمرو نربانك قديني 8 3 ديريكت غاربين كنت مزيده كذلك تلقى النمرو تليفون مع الرئيس السي محمد واللي خصنا دي 8 المثال سمستر اونيون نيغا مسمانين نغني المثال البارد هذا ديك تليفون هذا دي 8 وتجيبوا المشكل هذيك النمرو تليفون مع الرئيس مزيده فبارك الله فيكم تازوغ مرة اني ذي ضفان ذي ذي تتبع عندي فيسبوك ذي يوتيوب فيديو يان شامس لان الجماعة مرقي من امو اتي الوقت قنوالو هذا قنقرابا هذا قيمن صافي هذا قيمن هذا رجان عاودة شحاغ رجان هذا قيمن جمع عند قوان جارس مش حاغة جمع نقع مش حاغة قنقع فلهذا لابد كيسنا نبد كيسنا معاون شحال زقوم يصغي من خويا مشانا قوم عامين زقوامي يصغينا مشانا ما عليك 8 موجود اتيري كلشي اتيري كين قرابه كين تزقا كين كلشي ولكن مساكين خدمن يعرون جمعا شويت نهاراتي وشا ها قوم من يوضن وسيغد غاس ندايا الزغات وغاكي غاس الخطبه للجمعه توغاس وداي والو قار خو مليحه بعدا قطع شويه كين شويه اللوصه كين يخامن كين مشان تمغارين ولكن يخصص نعاد الخدمه مشان حظي تصغيم الاخ محمد كلشي الصغين 80,000 يورو امشان ياخص الحقيقه امشان ياخص باترقع 80,000 يورو رخومين داسني يخصسن الاصلاح النص فبارك الله فيكم كنو يحفظ سيدي رب العالمين مره رميتو قاعد مغاوين تو قاعد شحال جمع من الوقت ديال زوجتي بلجيك فيلفورت واه تبارك الله تغروح نغا بلجيك غاش مزيده امشان نسنخ حتى الامام الشيخ محمود ذا الرئيس ميمون سي ميمون اقيشوح يعجبس نحار الطاس الجامعه اسبانيا جمعه السني بغاد كيجن الخطبه للجمعه 2500 يورو 2500 تبارك الله مرام كورثه مزيده السكنه سند 2500 يورو والله العظيم 40,000 التسدغيه تهون فالتازق حتى زي المسؤولين تمزيده وين فبارك الله فيكم الجماعه من اسبانيا توغا غاسن المواعيد تقعد نغاولي ما نغا بلجيك غا هولندا ولكن خو اكل وباء هرشه ذوينات واقي من شيء وذن تفغن واقي من شيء وذن تصفان فبارك الله فيكم لكنه يحفظ سيدي رب العالمين خاصه اني صغين ديني بنان دينا قين مليح اتفكام دقيت ماتو قمرا واش نتعاون مشان ها قوم بنايا غادي يقيممو هذه قنقرابه هذا رجع عاود يجع عامين نغث 3 سنين لان اصحاب اسبانيا خمين جمع هذه مزيده وين جمع 200 يورو 300 يورو قلنا ديال الجمعه ايوا مرة تجمع مكور الجمعه شحال غادي تجمع القاع شحال شي يخدم شوا يخدم شا وني يخدم يا بحرف 200 1300 مرة يا بحيت عاد ايوا الشراء راني دخلت المثال المعيشه الناس ديال الوالدين قاين المغرب يخدم خاسن دوينات واسني تزيد والو فبارك الله فيكم تازوق صحاب بلجيك صحاب هولندا صحاب اليمان النرويج دنمارك ها قوم والنقصنا ذي نصال الاسلام ها نصره الاسلام ماني نصره الاسلام هي غنبنا في مزيده وين نك الدعوه اذا فني روميين افواجا ديال الاسلام فابي لجرخو من جا فمره وني غير ديال الاسلام هذه صغات مزيده هذه هذه الزج وسبحان الله العظيم اصحاب اسبانيا من دايسني الصبح مساكين كلشي تقنت النيت كلشي تقنت النيت ويتيش 8 قيتي الشيتنت ذوي بنان ذوي تقلوصا هاقو كلشي امشانا اقوم ذانيتا ايجنتوات مرة نفقد ذانيتا تبارك الله اقوم غاس نعاود امشانا نسن اقوم كلشي مانايا تغاث اذاخر كلشي كسنتي السني ها قوم هاي جدي هلا جامع مشتوارا ها او شاب مساكين قد مكافان قد خدمن قد معاونن كلشي خدمن تني ها قوم مشتوارا هذا مزيده تبارك الله ها ماني يوضن مساكين غاس نعاود طوات السيها شناب عن تورا اي غاس مزيده السادس السيها ما مشتوارا يا ثمين وعزنك انه يحفظ سيدي رب العالمين التازوغ مره وني غيزان فيديو يا ذا مزوارو اذي نشا فيديو غادي يسك يودا اقوم خميت غنادف هم زوارو قعدين تتين عام سيدي دوتشا تاياش دوتشا اقوم دوتشا يلا عاد المثال يلا عاد كين لوصا كيني فاون فوت يكابليثون خميت غتعدو داين تاتين ذاني تعاود دوتشا نغني اي معضا يني هرشن ديني كوان ديت كاروت
جلس وين أمشان دم قران أمشان دم قران ماني غتقن روضو كذلك عاود أمشان روضو ذانيتا ذا اثنين بيت الماث ذو مشان روضو ماني غتقن روضو ذانيتا عاود إجن القسم ذا مزيان ما مشت ورا قايا ريمينتا قوم رخو رميت زقا وات الجنشا امان تودو تورم فزقا متر وات الجنشا متر يتشات ونزا هذا سني ذي يعكوشي من ما جين سوداي جباس نغين من ما جين سوداي مريك ونزا قوم تودو يتودو مغسلاب وتزقا اتنك بارك الله فيكم قوم نعم سيدي عاود دانيتا كوزينه امشينا ذا ليفت الساسوه مشتو واخد مدار جنانه يظن تورق عاد زيزه انا 10000 اورو اقوم بغا ووها امشينا وها ليفتا هذه نقام 12000 اورو اتيري بنادم المثال اي معضاض اني كواندي تكاروت دوينات اتيري كوان دي ليفت ثانيتا هذا كوان دا كوزينه غاو مشان روضو هذا كلشي ها قوم ثانيتا قد كوزينه نعم سيدي قاكوما سنقرخو خدمن يخدم قداس نتخدم دانيتا اقوم عاود ديها غاس طوات ديها ثوات انت مغارين تني ثوات انت مغارين غاس دا عاود اقوم المحله امشان انت مغارين امشان تبارك الله ذا مقرن قبر ديها وتو غاس والو تبزيده تقديمت غاس نعم سيدي عاود طوات ديها ثوات ايوا قوم مشتورام اي 28 لكنه يحفظ سيدي ربي العالمين تاع الزوغ مره اني يتفروا جند اني ذا ناخذ غير خزان ذا نزوارو سكمي وذان زي السنين يوذان ادعاون اسمين زيما من زيما بنادم شحال ما يزما غادي يسك وني غيزان فيديويا بارك الله فيكم هذه لازم ديريكت انترنت هذه في غار بينكو هذه في غار بنك هادي يسك وميزما هادي يسك 50 اورو 100 اورو 500 اورو غير فورو ها رحساب ديريكت غير حساب انت مزيده فبارك الله فيكم كنو يحفظ سيدي رب العالمين بد ما كيثمتهم ذانيتا مسجد السلام ذي لاس نافاس ديال ماركيس النواحي ابيله اقليم ابيله يتوحسب ابيله يمشينا ابيله معروف ذكونا دي مدريد اقتك طاف مدريد فبارك الله فيكم تازوغ مره وندغي خزان دي فيديو يكنو يحفظ سي ضرب هذا يوم يقال بلا من البركه مره ونغي خزان فيديو يسكم ثيوذا ها قوم اصحاب اسبانيا تازدونا ذيك انتسقى مرة كمر انتسقى يا ادت فينا الزج نصف بغال كمر انتسقى ادسنا الزج داني تاتي بسم الله ما شاء الله قوم امشان دم قران لان انا هنا غاسن امشان دم زيانه ست ساعات امشان نبي غتشعرن واش حد يتشعرن ديالنا اقوم تشعرن 530 اورو نارا ضغيا عذر امشانا اخاص نتنقص 530 اورو 530 اورو فتيت ذي عامين كاتشا 15 مليون 14 مليون ايوا مرا يعني نعاود عامين نيغ 3 سنين عاد واجمع نشا وعذر نشا اقوم عاود 14 نيغ غير راح امني وهذه الشرع ولكن سبحان الله العظيم قرابه قاءت الجنسيم انايا هذه قرابه زي السنه من داش غير قيمن هذه قيم سواداي هذه نعاود رحمو جنة رحمو من داش غير قيمن تزقى فزقى السيورنا كوتاشرون وني غيقنو الزار هذه كلشي خاص نتنقى مع رحال 70000 اورو حقيقه 40000 اورو تجيبو 8 تجيبو يطاس فمرة مره يمسرمن اذا يتفرجن ديني غيسكن سكتي ودان سك دي يوتيوب دي واتساب دي فيسبوك راه غتيوخ ودان شك مروا غاكشا سكي ودان فتازوغ مره وندغي فنغا فيديويا هذه خزا فيديويا فبارك الله فيكم كنو يحفظ سيدي رب العالمين عاون مثلا بد ما كيسن اك مسجد السلام ذاني تاتي ذي لاس نافاس ديال ماركيز دي ابيلا تازون تسقى هاقوم يا ربي مره وندغي يسكن شا يا ربي يحفظيت يا ربي يقديس البركه يا ربي يصلح ستارونس يا ربي وني غيشاش ندي زقايا
هذا سني تزقى يسحب اسبانيا إثم زيدة مسجد السلام يا ربي يا رضا خسن يا ربي حفظيثن يا ربي قديس البركة يا ربي وذان غد غيخزانو شي سكاسند الجماعة مسجد السلام ذي أبيلا ذي لاس نافاس ذي الماركيس هذي كنت زقا ماني غزات جون ماني غامونن يا ربي حفظيث يا ربي قديس البركة يا ربي ماروني دغي سكن شا 10 أورو 20 أورو 50 100 500 ألف يا ربي ماروني غي سخن شن حاجتي سكيتد يا ربي قبر الزايس يا ربي قبر الزايس يا ربي ونهرشن يا ربي شفاف يا ربي ونهرشن يا ربي سقنفات يا ربي ونهرشن يا ربي سقنفات يا ربي ثني وايمريشن يا ربي سمرشيت يا ربي وني وايمريشن يا ربي سمرشيت يا ربي وني غجل الوالدين الدان يا ربي قديس البركة وني غجل الوالدين موثن يا ربي يا رحميثن يا أرحم الراحمين يا رب العالمين إثمان عزنش قصي وضغهم تابرات طارق ابن علي قصي وضغهم تابرات صحاب فرنسا بلجيك ألمان هولندا إيطاليا الدنمارك النرويج السويد مرة ذي مزيدة وين غيفارش ندي منايا ذي مسر مني غيفارش ندي منايا فبدمك يثمتهم ذي اسبانيا فكنه يحفظ سيد رب العالمين هذا يوم يقارب بالعالمين البركة إذا داني تذي اسبانيا شي يخدمشا ويخدمشا إني يخدم واسني تيكويدشا ما مش عاد إني ويخدمنشا فلهذا بارك الله فيكم كنه يحفظ رب العالمين وثنت الجنبو قيم واحد سن قام روا تعاون مشى مروا جميعا بول عدد 8 ها قوم تزقى ها وزمان السن ذاني تطبي ها قوم ها يمن ها امشناقا ايتودو ذاني تتصي مشان تودوم ها قوم ذيها قيازم ها توانم مرايف ثون زاكو الشيء هذا سنيودوم ذانيتا وزمان هذا الفن برما كنت تزقى لا بد يخسى هذيك كنت تزقى يا هذيك كنت تزقى الجديد فلهذا بارك الله فيكم سامح ثمر على الطاخو اكنو يحفظ سيد رب العالمين مره هذا يوم يقار بالعالمين البركه رخو اقا نغذيث مزيده اكل المؤمنين فتازوغ مره اكن حضام سكت فيديو ميودا بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته